النهارده جبت لكم حلا من محل بلبن او حلواني بلبن. بلبن. انا جبته عشان بس اثبت لكم اللي احنا وصلنا له يعني. تمام. العلبه دي شايفين قد ايه؟ ب 125 جنيه، وده ارخص حاجه من الحاجات اللي منزلها في رمضان، وده اللي موجود بس. تمام. بالعافيه للاسف. اسمه حلا. حلا ده عباره عن ايه؟ عباره عن، نفتح كده، عبارة عن طبقتين بسبوسة ما بينهم قشطة وعليهم كريمة، أو العكس بقى، ما بينهم كريمة وعليهم قشطة. تمام؟ أهي واضحة قدامكم. فدي زي التلج. وزنتها تقريبا 400 جرام. 400 جرام. ماشي؟ ده شبه التلج. بقول لكم على كذا حاجة كده إيه غريبة بعد ما ندوق. بس شكله زي التلج. ماشي؟ زي التلج؟ يلا هندوق. أنا دوق أنت الأول. ماشي. يلا اتفضل. يلا دوق كده وقول لي. واحدة كده حلوة. ايه الأخبار؟ حلو. أدوق أنا كده بقى. بسم الله. كده بقى. طرية. هيبان بقى كده. اوبا، انت هتاكل لقمة كبيرة. لا أنا هو هقطعها كويس. هندوق كده. قطعتها أهو. يا نهار أبيض. أيوه بسم الله. لا هي حلوة بس مش بسبوسة، يعني هي أقرب للكيكة الرواني. هاخد قطمة زيك. لا أنا آسف يا بلبن، دي مش بسبوسة خالص، دي كيكة رواني مسقية بالعسل وما بينها قشطة وكريمة. حلوة، سكرها مظبوط، عادية، ما تستاهلش 30 جنيه. دي أول ملاحظة، يعني قيمة مقابل سعر صفر. طبعا يعني السعر دي ب 125 جنيه. تحفة. حتة كيكة محشية قشطة وتقول لي بسبوسة؟ لا مش بسبوسة. تمام. ده رقم واحد. معلش أنا رأيي جامد شوية بس دي الحقيقة. تاني حاجة عايز أقولها، العلبة لقيت عليها تيكت مكتوب عليه كنافة وبسبوسة. ازاي؟ وهما محلين لازقين في بعض، كنافة وبسبوسة جنبيه بلبن. تمام. ولقيت عليه إن إنتاج 21/3. يا نهار أبيض. تمام. وأنا جبته النهاردة 22/3، والتاريخ الانتهاء بتاعه 22/3. طبعا ده كلام سوري يعني فارغ. المفروض انت تديني انتاج النهارده مش انتاج امبارح. لا سعر ولا قيمه ولا حاجه واو، حاجه عاديه جدا جدا جدا. بس عجبني. ما تصدقوش كل اللي بتسمعوه، جربوا بنفسكم وهتعرفوا الحقيقه فين. بس كده.